شوت يالا يا شوت. طب باصي طيب. حاضر حاضر. اتأخرت ليه يا ابني؟ الماتش شغال من بدري. خش. عارف معلش، فردة الكاوتش عملتها معايا. خير وطلع فيها خرم ولا 2؟ يا عم انا قصدي على فردة الكوتشي مش كاوتش العربية. وفردة الكاوتش عملت ايه معايا؟ الكوتشي دست على رجلك؟ لا يا ابو دم خفيف، كانت ضايعه ولفيت عليها الشقه كلها وفي الاخر لقيتها عند الجيران. نعم. وفردة الكاوتش بتعمل ايه عند الجيران؟ الكوتشي. وانت عرفت ازاي اساسا؟ لا مراتي اللي لقيتها مش انا. مراتك؟ ايوه يا عم، اصل مراتي بتحب ترغي مع سوسن جارتنا دي، ما انت عارفها يا عم وحكي لك عنها، غلبانه ووحدانيه. سوسن؟ انت هتقول لي مش دي جارتك اللي مراتك قفشتك عندها وانت بتغير لها الانبوبه؟ ايه قفشتني دي؟ لا اقسم بالله كنت بغير لها الانبوبه، بس عشان هي غلبانه ووحدانيه ما انت عارف. طبعا هتقول لي، بس انا برضو ما فهمتش ايه اللي دخل جارتكم سوسن في الكاوتش؟ الكوتشي. انت كنت عند جارتكم سوسن ونسيت الكاوتش؟ الكوتشي. لا والله ما حصلش حاجه يا عم، هو انت عايز تلبسني مصيبه وخلاص؟ طب فهمني اخلص، خلينا نتفرج على الماتش. كل الحكايه وانا بدور على الكاوتش الكوتشي سمعت صوت 2 ستات بيتخانقوا في العماره. طبعا نزلت تتفرج، ما انا عارف من صغرك بتحب خناقات الحريم. اقسم بالله ما حصل يا عم، هو انت حد مسلطك عليا عايز تلبسني في الحيط وخلاص؟ الله، هي الحقيقه بتزعل اليومين دول ولا ايه؟ ثم انت اللي قايل لي على كل البلاوي بتاعتك دي. يا عم زمان ده كان لعب عيال، هتفضحني وتشرد لي يعني؟ يا سيدي ولا هفضحك ولا حاجه، انا بس بخمن عشان اطلع الكلام من بقك. ما انا هقول لك اهو. طيب اخلص، شوقتني، انا عايز افهم الخناقه كانت مع مين؟ طلعت الخناقه مع مراتي وسوسن. اوبا، مسكوا ببعض، اكيد عملتوا مصيبه من مصايبك. اقسم بالله ما عملت حاجه يا عم، ما انت عارفني وعارف سوسن غلبانه ووحدانيه. انت هتقول لي وبعدين عملت ايه؟ طبعا نزلت تسلك بينهم. ايوه طبعا نزلت جري ولقيتهم هما الاتنين فارشين لبعض الملايات يا معلم. ياه، انت عارف القصه اللي بتحكيها دي بتفكرني بيوم جوازي. ليه؟ ايه اللي حصل؟ اصل كان في واحده جارتنا اسمها بوسي، متهيالي انا حكيت لك عنها قبل كده. بوسي؟ بوسي مين؟ لا انت ما حكيتليش على الموضوع ده. يا سيدي دي واحده غلبانه كده ووحدانيه اسمها بوسي، جارتنا، ما انت عارف. لا ما اعرفهاش، ما انا بقول لك ما حكيتليش. ايه اللي حصل يوم فرحك؟ مفيش، هي كانت بتحبني من طرف واحد، انا ما كنتش اعرف اساسا انها كانت بتحبني، وانا كنت بتعاطف معاها عشان غلبانه ووحدانيه، ما انت عارف. طبعا انت هتقول لي وبعدين. ولا قبليه قررت تعترف لي بحبها يوم فرحي، وكنت برقص انا ومراتي مبسوطين، وقامت داخله علينا فجاه وقالت لي انا بحبك وهتجوزك النهارده. اوبا، ده فيلم اكشن ده. وطبعا مراتك ما سكتتش ساعتها ومسكت فيها. وده فعلا اللي حصل، فرشوا الملايات لبعض وكان يوم زي الزفت. وايه اللي حصل بعد كده؟ كمل. الناس حاشت وطلعوها بره القاعه، وكان يوم نكد وعياط، وانت بتخني وانت ما بتحبنيش والكلام اللي انت عارفه ده. عدت على خير؟ لا طبعا ما عدتش على خير، والفرح باظ وقعدت اصالح فيهم اسبوعين هي واهلها. ياه، دي قصه مؤثره قوي. يا عم نسيتني كنا بنقول ايه؟ انت عملت ايه لما لقيت مراتك وسوسن فرشين لبعض الملايات؟ وكان ايه السبب اصلا؟ يا سيدي طلع الموضوع اتفه مما تتصور. نزلت لقيت فردة الكاوتش، الكوتشي قصدي يعني الكوتشي، في ايد مراتي، وافتكرت ساعتها انها خدتها عشان تتخانق بيها. امال ايه؟ طلعت انها لقيتها في شقه سوسن. قفشتك تاني يا عبيط؟ انا مش عارف، الواحد ينسى ساعه، موبايل، نضاره، لكن ما ينساش كاوتش. الكوتشي ما فرقتش كاوتش من كوتش، ده انت بس ما طلعتش عبيط، ده انت طلعت مبتدئ في العبط. يا عم اقسم بالله ما حصل، ما انت عارفني وعارف سوسن غلبانه ووحدانيه، ما انت عارف. طبعا انت هتقول لي وبعدين ايه اللي حصل؟ مفيش. سوسن كانت بتحاول تقنع مراتي انها لقت فردة الكوتشي على منشر الغسيل، وطبعا مراتي ما صدقتش، كلمه من هنا على كلمه من هنا، هوب قامت خناقه. ياه، قصه مؤثره قوي. بس ازاي فردة الكاوتش؟ الكوتشي. ماشي، هي ازاي لقيتها على المنشر؟ طلع حظي الاسود ان بنتي رمت فردة الكوتشي من البلكونه، وقعت على منشر سوسن، واخد بالك؟ طبعا انت هتقول لي حظك من قلب نيله وانا مش عارفك. قال ايه الشنطه اللي معاك دي؟ ايه دي طردتك من البيت؟ لا انا اللي سبت لها البيت يعني لحد ما تهدى كده. وانت ايه الشنطه اللي جنبك دي؟ يا طردك انت كمان. بس نتفرج على الماتش الاول وننزل على طول قبل ما تيجي من عند امها. علي بس الصوت شويه نسمع الماتش. حاضر. وانتهت الحكايه وتاكدت احلام البدايه. الماتش خلص. هو مين كان بيلعب مين؟ انا ما اعرفش مين اللي كان بيلعب، ما اعرفش. طب احنا هنروح فين؟ انا ما اعرفش. سيبها يا عم بقى.